دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحيحتكم؟ كلشي مزيان؟ مبروك عواشركم ومبروك هذا الشهر هذا العظيم ديال عاشوراء. المهم انا غندير قريشلات وشوية الفاكهة وداكشي. المهم كالعادة بسم الله انا غنبدا ان شاء الله معكم. هنا كما شفتوا معايا البنات انا غندير شوية الملحة. المهم ما علينا، غندير واحد شوية الملحة. قرب ليا هنا كما شفتوا معايا البنات عندي هنايا كاس ديال الجنجلان، وهنايا معلقه ديال حبه حلاوة، ومعلقة ديال هذا نافع، وهنا عندي شاشيه ديال هذا سميتو هذا الباني. عندي هنايا ربع كاس ديال الزبدة، داكشي اللي عندي. كما شفتوا معايا كاس ديال الزيت، ندير جوج كيسان ديال الزيت. هنا كما شفتوا معايا ندير البيض، ندير 3 البيضات. هنا السنيده غندير خفيف، غندير السنيده. وهنا كما شفتوا معايا انا درت نص كاس ديال السنيده، ولكن ما عنديش السنيده، قضيت به هذاك 5 ديال طوبات ديال السكر، ذوبتهم في كاس ديال الماء بحال السيرو، وهنا درتهم باش المهم عوضت ديك السنيده 5 طوبات ديال السكر ديال اتاي. المهم هنا غنخلط مزيان، وغادي نزيد كاس ديال الماء في موضع كاس ديال الحليب، حيت بعض المرات كندير الحليب ودابا درت كاس ديال الماء. هنا كما شفتوا معايا البنات راه غادي نخلطها مزيان حتى يندمج ليا الزيت مع السنيده، والسنيده تذوب، داك السكر والسنيده تذوب مزيان. عاد ندير الطحين. هنا كما شفتوا معايا راني بعد ما رجعت معكم هذا تخلطت مزيان. انا غادي ندير الطحين على حسب الخليط. بسم الله. كما شفتوا معايا البنات انا نخلط هكا مزيان باش داكشي كيندمج. انا راه غربلته من قبل. غندير هاد شاشيه ونص، راه درت معاها هنايا شاشيه ونص هادي. صغير صغير. هنا كما شفتوا معايا البنات انا جمعتهم، والله انا جمعتهم باش غادي هكا نحربلهم. المهم انا نحربلهم بحال العادة ديما، وكاينه دوك اللي بحال بالجراره تا نسرحها ونقطعها بالجراره. هنا كما شفتوا معايا البنات انا كنصايب كنرولي وبنت اختي كتقطع لي. وبنتي كتصور لي. بنتي كتصورنا. كون بقى يزيد فيك كون صورنا هذا. صافي عمراتنا. ها زيدي ديك البلاصة الخاويه. ولا كاع الخاويه زعما ياك هادشي هو اللي طلع. عاش وقتي اسمع اليوم؟ باقي تبكي اليوم. ها مع 12. هنا كما شفتوا معايا البنات، انا راه درت سميتو انا كنحربل وبنت اختي كتقطع. هنايا عمرنا هاد الطاوه هادي وغادي نعاود ندير طاوه واحدة اخرى بحالها وغندخلهم في الفران، وملي نطيبهم غنرجع معاكم. هنا كما شفتوا معايا البنات دخلنا الطاوه للفران، وهنا كنقطع فيه هاد سميتو هذا حربلت كلشي كنقطع. هنا كما شفتوا معايا البنات انا غنعمر الطاوه الاخرى دخلتها الفران، وانا غنعمر هاد الطاوه هادي كنقطعها. شوف التقطاع كيجي زوين بالمقص، كيجي مسربي. هنا كما شفتوا معايا البنات كتخرج لك صفرا وجهك كتخرج لك حمرا. ها كتخرج لك صفرا وجهك حمرا. لا كي جات بزاف، هو جات رقيقه بحال هكا، جات مزيان، جات غليظة. وهنا كما شفتوا معايا البنات هذه جات هشيشه وجات زوينة، انت طرطقتها غير بها هكا بيدها. شوف كيف جات زوينة ومقربشه، جات زوينة رائعة، جات فنه. هنا بسم الله البنات صافي نديرها هكا هنايا. هذا الزيت ندير الكركاع، ندير الكركاع هنا، الميسات ميسات غزال، هذا الحمص، هذا الكاجو pistache، لا pistache، هنا pistache، هذا نخلطهم. هنا التميرات ديال القياس، صورة. ديال الاسماء، ديال زينب، هذه ديال الحسني، هذا ديالي، هذا ديالي ياك اختي، هذه ديالي. يلا زينب.